ايوا يا المشاهدين، اليوم جبت لكم الاكلة تاع السبيطارات كيفاش يصايبوها. تنخويو قنطار تاع الزبدة ديال الحليب ديال المشاش، تنديروها تذوب، تنزيدو عليها قنطار تاع البصله هبه من عند عمي التيباري، تنخوها كاملة وتنزيدو عليها طنجره تاع بسيبيسه وقعقله، تنخلطوها بالعصا باش نصيدو الجراد الصحراوي، نزيدو عليها شوية البيض تاع النمل، نزيدو عليها خيلوطه جيلوطه من الواد الحار، تنضيفو طاسه تاع كفته الحنش، تنحركوهم مزيان بالاله، تنزيدو عليهم طنجره ديال الدبان مشوي، وتنخليو الماكينة تحرك لنا خيلوطه جيلوطه ديالنا. نزيدو عليه مشروب الطاقة والمعادن الغليظة ونخليوه يتحرك مزيان. تنزيدو كيلو رتيله، بيض حندور فيه الحساسية، نزيدو الزريعه تاع هربل، البيض تاع بوكيمون، جناح الفراش فيه الدقة، زغب ديال المشاش، وغرفه تاع فريق تاسود، عظام تاع الجران تاع الواد والتراب، البزق تاع طوبة عورة، الجناح تاع فرططو، العواد صيفطهم لنا السي جواد، الروت تاع زرافات نيه، 2 كيلو تاع الرملة، عينين كلب كحل زحل، البيض تاع الفكرون، الزغب ديال الفار اليتيم، العشوب اللي كالها يدوب، الكرش ديال النملة حامله، شوية الحنة، تنزيدو ورقة شجر الغار فين كان ساكن الحمار، تنزيدو عليها جافيل تاع العبار. ايوا تنخلطو الخلطة ديالنا ونخويوها في البرمة ونخلوها تخلط مزيان بالماكينه، تنخويو عليه الحلوة تاع فليو وتنخليوه يتخلط مزيان. ايوا يا سيادنا هكا تيطلع كوكتيل الموت. المهم هذه هي الماكلة تاع السبيطارات، تفرقوا على الناس السبيطارات تاع الشينوا عندهم تيخوها في برمه كبيرة باش يوزعوها. ايوا الشاف جويعه تيفرقها في sachet تاع الميكا وتعطوها للمراض مساكن اللي هبل باش غدا يصبح مقبل. ايوا كان معكم الشاف جويعه.